رغم كل الاسعار اللي عم تشوفوها بالمولات والمعارض، رح نفرجيكم هذا البكش. والله لا تنفلجوا فلج، والله تابعوا الفيديو كله. اول عرض، صف اول، ثاني، ثالث، اول، رابع، تحضيري. الشنطة ب 15000. هي الشنطة ب 15000، طبقة، طبقتين، ثلاثة، أربعة، ومطرة للمي. شنطة ب 15000. هذا أول عرض. استنوا لسه في الأحلى الأحلى الأحلى. ولي ثاني عرض حتشوفوا الشنطة هي 35. شوفي الحجم، شوفي التقل وشوفي الحجم لحاله عم يحكي عن حاله. اشكال الوان، اشكال الوان. شو بدي اقول لك، شو بدي ارجيكي لا ارجيكي، اشكال الوان. استني لسه القرطاسيه، ولي على القرطاسيه. اي شنطه من هدول اتحدى الدنيا كلها ب 60000. هذا الحكي طبعا على مشاركتها، لك شنطه اذا عن عرضها شنطه. اشكال اشكال، شو بدك اشكال فيه، شو بدك اشكال فيه. اي شنطه من هدول ب 60000 ثانوي. هلا هيك قرطاسيه كلها عندك، اذا بدي اقول لك اسعار الكل والله بساعة ما بخلص. تمام، رح نحكي هيك يعني مثلا قلم بوز ب 1500، قلم بوز ب 1500، highlighter هذا الثقيل ب 1500، قلم بوز كثير طبعا 1500، قلم رصاص لزينة اقلام رصاص ب 2000 ليرة بس. تمام، لزينة اقلام رصاص ب 3000 ليرة بس. المحاية ب 1000، البراية خذ مصاري تاخذها، ثلاثة بثلاثة ب 1000، وحدة هي ب 500، هي ب 1500. يعني هي علبة المعجون ب 3500، هي علبة المعجون هيك ب 10، يعني هاد ب 1500، هاد ب 1500، هاد ب 2000 ب 1000 ب 1000 ب 2500. مكعبات هي 5000، هي تبع لعبة الذكاء، highlighter ب 5000، هاد كمان ب 1500، الزي ب 500، الزي ب 500. هذا القلم الواحد ب 200 ليرة، القلم الواحد ب 200 ليرة، هذا ب 1500. يعني اشكال الوان. خلينا نفوت هلا على الصداري لبين ما نجيب تسعيرة الدفاتر. الصدرية عندي هيك صدرية وقطعة ثقيلة ما لها خفيفة، يعني برادا شايفة 25000 ليرة. حي الله صدرية بناتي ولادي 25000 ليرة صدرية. عندي هون صداري حيدر اللي فيها طاقية ب 65 واللي بلا طاقية ب 60. صداري حيدر. تمام، عم نحكي نحن على صداري حيدر. هدول ليكم هي صداري حيدر، هي اللي فيها طاقية وهيك قبة ب 65، يلي بلا طاقية ب 60. الصداري هدول كلها كمان ثقيلة بس مو حيدر ب 50000، وهدول مثل ما قلت لكم 25. هلا رح نقول لكم اسعار الدفاتر. قميص مدرسي جايب لك ثقيل وجايب لك وسط. تمام، هذا مثلا 39000، الفوروي ب 55000، هذا ب 39000، 39000، 39000، 95000 الحيدر، 95000، ب 85000، هدول تقال 85000، 85000، 85000، 85000، كله هذا ثقيل 85000، 85000، 85000، 85000، 85000، 85، 95000، 95، هذا ب 110. يعني هيك الاسعار شايفين كله مكتوب اسعاره. راح نطلع لكم اسعار الدفاتر ثواني بس. طبعا هذا جاكيت كتان للمحجبات كمان حيكون ب 185000. هذا الحكي كله على المشاركة. تمام، في كثير موديلات شايفه مثل هذا 125، مثل هذا توينز 150. طبعا هي كلها موديلات ثقيلة ثقيلة يعني. طبعا بيبدا الدفتر عنا من ال 900 ليرة هذا، وبيبدا من ال 1500 لينتهي دفتر جامعي اسمك الشي كرتون وفني لينتهي بال 12000. وما بالكم الاسعار كلها. نحن مستنيينكم بكره. فتحنا عرض المدارسي، وطبعا عندنا البسه كاملة مثل ما كنتم شايفين، رجالي ونسواني. الجنس طبعا المحير، جنس المحير هذا ب 28000، والولادي ب 25000، ولادي صبياني. في عندي ب 75، في عندي ب 45، في عندي ب 50. محلات ابو باسم، دوار باب مصلى، دخلة الجزماتية، مقابل مطعم المحبة. والسلام عليكم. لا عبادة، انت جاي بكره؟